ازاي تشيل مطالبه بحقوق الطبع والنشر من على فيديو من على قناتك على اليوتيوب علشان ما يسببلكش اي مشاكل مع اليوتيوب؟ في اليوتيوب ممكن تنزل فيديوهات لقنوات تانية، وممكن القنوات التانية دي ما تقدمش فيك مطالبات ولا انذارات بمطالبات بحقوق الطبع والنشر، وبالتالي اليوتيوب هيقول لك ان الفيديو ده بيسمح بتحقيق الربح منه ومفيش مشاكل من القناه التانية دي. بس مع الوقت ممكن اليوتيوب يقول لك ان ده محتوى معاد استخدامه، وبالتالي ممكن يوقف لك الربح على قناتك، ولو هتقدم قناتك المراجعه ممكن ما يتمش الدخول لبرنامج شركاء اليوتيوب علشان عندك محتوى معاد استخدامه. وبالتالي اي فيديو عليه مطالبه، حتى لو المطالبه دي ما جابتلكش انذار، ما جابتلكش كونتنت اي دي، ما جابتلكش اي مشاكل على القناه وبيسمح بها اليوتيوب، فلازم تشيلها من على قناتك حتى لو الطرف الثاني بيسمح باستخدام الفيديو قبل ما تقدم قناتك المراجعه، علشان لما تقدم قناتك المراجعه ما يقولكش قناه مرفوضه علشان عليها كونتنت اي دي او مطالبه بحقوق الطبع والنشر، وان ده محتوى معاد استخدامه. لو جينا الفيديو ده هنا بيقول لك هنا له مطالبه بحقوق الطبع والنشر، تم العثور على محتوى محمي بموجب حقوق الطبع والنشر، ويسمح مالك حقوق الطبع والنشر باستخدام المحتوى على اليوتيوب. يعني مالك الفيديو الاصلي بيسمح باستخدام الجزء ده من الفيديو بتاعه، سواء موسيقى او حته من اغنيه او كلام من ده، باستخدامه على اليوتيوب لاي حد. بس ده ما بيكفيكش من اليوتيوب، ان اليوتيوب ممكن يقول لك ان ده محتوى معاد استخدامه ومش هيوافق على دخولك لبرنامج شركاء اليوتيوب، وبالتالي لازم تطلع على التفاصيل وتحذف كل الكلام ده قبل ما تقدم قناتك للمراجعه علشان ما يتمش رفض القناه بسبب محتوى معاد استخدامه. لو ضغطنا هنا شايفين جاب لي هنا تفاصيل حقوق الطبع والنشر الخاصه بالفيديو. شايفين اداه 1 2 3 4 5 6، حوالي 6 قطع موسيقى تقريبا، كل واحده حوالي دقيقه، وكلها لا يخضع الفيديو لاي قيود ومفيش اي مشاكل على القناه. ولو جينا نشوف هنا اهو القناه ما من تاثير، ومستوى العرض علني بامكان جميع المستخدمين مشاهده الفيديو بدون اي مشاكل. طيب هي هتاثر معايا في ايه لو سبت الموسيقى دي زي ما هي كده على الفيديو؟ هتاثر معاك زي ما انا قلت لو جيت تقدم قناتك للمراجعه على اليوتيوب، لو قناتك لسه ما فعلتش الربح ممكن يقول لك ان انت عندك محتوى معاد استخدامه. كمان ممكن مع الوقت ممكن الكونتنت اي دي ده يعمل لك انذار، فبالتالي لازم اي حاجه زي دي تحذفها من فيديو زي ده. وبالتالي الطريقه هنيجي هنا عند الثلاث نقط دول، قائمه الاجراءات، ممكن تعمل ايه بقى؟ قطع المحتوى وازالته، استبدال الاغنيه، وكتم صوت الاغنيه. في الحاله دي احنا هنا من الدقيقه 10 و55 ثانيه للدقيقه 13 هندوس على استبدال الاغنيه علشان نجيب صوت من مكتبه الملفات الصوتيه من اليوتيوب. اهو شايفين جاب لي اهو الجزء اللي فيه المشكله. هنا بيقول لي يتم تحقيق الربح من الفيديو في بعض المناطق. ايه ده؟ يعني في بعض المناطق ثانيه مش هيحقق؟ ايوه. تخيل بقى ان القناه دي لما تقدم للمراجعه وبعد كده يقول لها لا مش موافق على الربح عندك على القناه علشان عندك جزء في الفيديو بتاعك مش بتاعك وعليه كونتنت اي دي وما بيحققش الربح في البلد دي. وبالتالي قدامنا 3 اجراءات، يا اما نعمل حذف للجزء ده، او نعمل كتم لصوت الاغنيه، او نعمل تغيير للموسيقى اللي موجوده هنا. ممكن اجي في الجزء ده واعمل له اضافه موسيقى جديده اللي هي دي، ادوس على كلمه اضافه. شايفين اضافه اهو، بس طبعا المقطع ده اقصر من المقطع اللي موجود عندي هنا، فلازم ده يتشال وده يتحط مكانه، فهعمل له ازاله كده واحط مقطع تاني يكون اطول شويه وليكن ده. ادوس على اضافه اهو. شايفين المقطع ده مناسب ان هو يحل محل المقطع ده، وبالتالي المقطع ده هيتشال وهيتحط مكانه الاغنيه دي او الموسيقى دي من مكتبه الملفات الصوتيه بدون اي مشاكل خالص، ومفيش فيها مطالبات خالص من اليوتيوب. بعد ما اخلص بدوس على حفظ. هنا بيقول لي هل انت جاهز لاستبدال الاغنيه؟ هتستغرق العمليه دي بعض الوقت، وبعد استبدال الاغنيه بعد استبدال المقطع الصوتي الذي تم المطالبه به هنعدل اي قيود مرتبطه بالمشاهده او تحقيق الربح من الفيديو ده، والنسخه الحاليه تفضل موجوده زي ما هي وظهر للمستخدمين علشان لغايه ما الفيديو يتعدل. بدوس على حفظ. لما دوسنا على حفظ شايفين هنا هيتغير الكلام اهو. هنا بقول لك جاري تعديل الفيديو، قد تستغرق العمليه دي بعض الوقت وممكن تغير الصفحه دي وترجع مره ثانيه. طيب ده الجزء الاولاني، في كذا مكان ظاهر فيه الموسيقى، وبالتالي مش هقدر اغير كل دول مع بعض، لازم يتغيروا واحده واحده. ولو جيت اقف على اي واحده من دول بيقول لك يتعذر اتخاذ اي اجراء اثناء معالجه الفيديو اهو. شايفين مقاطع كتير ولازم كلها تتعدل واحده واحده. 1 2 3 4 5 6 7 8، حوالي 8 مقاطع او 8 قطع موسيقيه موجوده على فيديو 28 دقيقه، وبالتالي كل دي لازم تتشال ولازم تتشال واحده واحده علشان الفيديو ده ما سببليش مشاكل. بس لما اجي اقدم قانون مراجعه ممكن يقول لي ان ده محتوى معاد استخدامه، وبالتالي ما يتمش الموافقه عليه، وبالتالي لازم واحده واحده نشيلهم كده. بعد ما الجزء الاولاني يخلص اخش على الجزء الثاني والثالث والرابع واغير كل الموسيقى او اعمل استبدال او اعمل اقتطاع عليها، وبالطريقه دي اكون حليت المشكله اللي موجوده اللي هي المطالبه بحقوق الطبع والنشر، حتى لو المطالبه دي ما سببتليش اي مشاكل على القناه، ما جابتليش انذار، ما جابتليش كونتنت اي دي ولا اي حاجه، بس لازم اشيلها قبل ما اقدم قناتي للمراجعه علشان يتم الموافقه وما يقوليش ان ده محتوى معاد استخدامه. واتمنى التوفيق والنجاح للجميع، واي حد عنده سؤال في الفيديو سيبه تحت في تعليقات اسفل الفيديو. شكرا جدا لمتابعتكم، سلام عليكم.